اهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة مع بعضنا. ده ايه سلم المطافي الصغنون ده؟ وايه قطعة الخشب الأوزع اللي بالشكل ده؟ لما بنحطها على بداية السلم اوبا بتفضل تتشقلب وتنزل السلم كله لوحدها. شطورة. نشوفها مرة تانية؟ تعالوا. بتتشقلب في نزولها على السلم، بتتكعور باللغة المصرية. غريبة مش كده؟ خلاص يبقى نسميها الشقلباز. ايه رأيكم؟ تعالوا بقى نعمل الشقلباز دي مع بعضينا. هنحتاج سدايب خشب رفيعة من بواقي الخشب. هنحتاج قطعتين سمكهم نص سنتي مثلا وطولهم حوالي 50 سنتي، وهنحتاج كمان لسدابة مستطيلة 6 ملي في 3 ملي، لازم مستطيلة، ونصنفرها وننعمها كويس. هنحتاج قطعة كونتر 18 ملي مثلا، عرضها 4 سنتي ونص، وهنقص منها قطعة بطول 2 سنتي ونص. هنستعمل الزاوية الخشب مع المنشار اليدوي، مفيش أدوات كتير في الفيديو ده للتبسيط. نرسم بقى القطرين عشان نجيب نص الخشبة، ونعمل علام بالطول عشان نعرف النص كله فين. نعلم عند 13 ملي فوق وعند 13 ملي تحت، ونعمل خرمين ببنطة 7 ملي. نجيب بقى السدابة 3 ملي ونوسطنها فوق الخط اللي في النص ونعلم، نرسم نفس سمك السدابة يعني. تمام كده. بالمنشار بقى هنشيل الجزء الرفيع اللي رسمناه. تقدر تعدل في القياسات دي كلها وتعمل الشقلباز براحتك طبعا. سنة صنفرة تنعيم كده، وباستعمال صنفرة خشنة وعلى أي حتة خشب على الزاوية كده هنبدأ نشيل طرف الخشبة من جوه بالشكل ده. ناكل واحدة واحدة بالصنفرة لحد ما نساوي الأطراف، وبنفس الطريقة هنعمل الناحية التانية. تمام كده اتظبطت معانا. وخلينا اشرح لكم الفكرة بقى عشان نفهم سرها بتتشقلب ازاي. لما السدابة 3 ملي بتعدي من الفتحة اللي تحت بتعدي بالظبط فيها، ولما بتدخل عند الجزء المدور بتلف بسهولة، انما ما تقدرش تطلع ابدا، لازم الخشبة تلف بالكامل عشان تقدر تطلع منها السدابة. فلما بنحط الخشبة في السدابة بتنزل تلف وتقع من الطرف التاني. المهم يا سيدي، لو عجبك الفيديو ما تنساش تدعمنا بالاعجاب، ولو انت مش مشترك في القناة يشرفنا جدا تشترك معانا، وهستنى بقى التعليق او الكومنت بتاعك بمنتهى السعادة. ما تبخلوش علينا، انتوا اهم ما في القناة. وكمان تقدروا تتابعوا القناة على فيسبوك انستجرام تويتر باسم مع بعضينا. والجزئين المشطوفين دول بيسهلوا انها تلاقي السدابة اللي تحتها. بسيطة مش كده؟ نجيب بقى السدابة ال6 مللي بتاعتنا ونبدأ نقصها أجزاء صغيرة 4 سنتي، أكبر شوية من حجم الخشبة اللي بتتشقلب. هنعمل علامة عند 4 سنتي عند زاوية القص، ونبدأ بقى نقص شوية سدايب 10 درجات مثلا، ده شيء بقى يرجع لك. الشقلباز دي كانت تحدي على النت بين القنوات الكبيرة، قلت أخش التحدي وأعملها لكم وأوريها لكم. نجيب بقى السدابتين النص سنتي بتوعنا ونحطهم جنب بعض، ونبدأ بقى نركب فيهم درجات السلم باستعمال السوبر جلو اللي هو الأمير. نيجي بقى لأهم نقطة في الليلة دي، وهي ازاي نحسب المسافة بين كل درجة والتانية. نقدر نعرفها بالتجربة والخطأ طبعا، بس هي طلعت معايا 3 سنتي و7 ملي، لكن لو هتعمل قطعة الخشب أكبر أو أصغر هتختلف المسافة بين الدرجات. وتقدر تعرفها إنك تجرب تدخل الخشبة في الدرجة وتخليها تلف بالكامل وتسيب كم ملي بعدها وتحط السلمة التانية، هتعرف ساعتها المسافة المظبوطة. وممكن بقى تستعمل المسطرة وتقيس المسافة كل مرة، أو ممكن تقص قطعة خشب صغيرة بنفس المقاس تبقى فورمة تكرر عليها. ظبط بقى بالطريقة اللي تناسبك. نحط الفورمة، نركب السلمة، نحط فورمة ونلزق سلمة، وهكذا بقى لحد ما الدرجات كلها تركب معانا. تمام كده ظبطنا كل الدرجات.
هنحتاج بقى قطعة خشب صغيرة 14 سنتي في 9 سنتي مثلا، هتبقى القاعدة اللي هنركب فيها السلم، وبرضه نلزقهم في بعض باستعمال السوبر جلو. نلزقها كويس ونحاول نخليها قائمة على قد ما نقدر. تمام كده نشفت، نجربها بقى ونشوف. اللعب؟ طب والله حلوة، تنفع لعبة أطفال أو تحدي بين الناس اللي بتحب تعمل الحاجات الغريبة اللي بالشكل ده. احنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناة إلا لو الفيديو عجبكم، وكالعادة مش هوصيكم على اللايك والشير، وإن شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.